We'll be driving out of state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way. بيت تيبس. سيد رحماني، ما هو تعليقك على كلام الإعلامي فيصل القاسم: جنرالات الجزائر جنرالات قمح وشعير وسكر وزيت؟ KGB Tips, je vais te répondre. جنرالات الجزائر صح جنرالات قمح، شعير، سكر وزيت، بصح نسى يقول لكم حاجة فيصل القاسم: جنرالات S 300، S 400، S 500، missile Iskander، sous-marin type Kilo، c'est aussi جنرالات الجزائر. Donc فيصل القاسم واللي زيو والجزيرة au complet والاسلاميين قطر والترك تسمعوا لهم، c'est normal، اعلام orienté. Mais نقول له فيصل القاسم، جنرال في الجزائر بونديه وسراقه، بالو عليك وعلى قطر ولا السعودية ولا الامارات وعلى العراق ولا سوريا ولا قال رب العرب. كي تعود في هذه جنرالات الجزائر، c'est les seuls اللي قالوا حنايا مع فلسطين ولو كره الكافرون. وانت يا فيصل القاسم، بلادك والطحاحنه اللي زيك والخماج اللي تخدم عندهم تحت ال tapis تاع اسرائيل. جنرالات الجزائر قالوا لك حنا مع روسيا ومع الصين، وانت يا طحان في الجزيرة تاعك اقعد دافع على اوكرانيا والماريكان. جنرالات الجزائر قمح وشعير، بصح رجال واقفين. بصح نتوما جنرالات قمح وشعير ومنبطحين. Les Algériens mafia، وانتوما كي ندير هكا تفهموا. الناس تمشي في الطريق ولابسين les hauts talons، نتوما des prostituées de l'Occident. حنا même نخدمو مع l'Occident شواكر، وانتوما شطاحات ال marché، انت والقناة اللي تخدم فيها والدولة اللي تابعه ليها القناة تاعك. Allez.